مستقبل سنوارو اور حضرات محترم اپنے قلوب و اذہان کو منور کروں۔ مرشد کریم ہونے کا خطاب شروع تھینا پہ دلا غافل نہ ہو یکدم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے، باغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے۔ ایسا سارے اپنے بچے دے روح کو سارے ثواب واسطے سارے آئے بیٹھے ہیں اور انشاءاللہ صحیح ہونے کا خطاب سن کے خالی نہ ویسوں، توجہ نال خطاب سماعت کرے سو اور پوری دل جوئی نال کٹھے ہو کے باسو تاکہ پچھلا آمن والا مہمان کو پریشانی نہ تھی وے جڑا درمیان خل بلند کرے سو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ مرشد کریم پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید محمد عمر فاروق شاہ صاحب بخاری۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور قال الله تبارك وتعالى وعلى أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم قال الله تبارك وتعالى في مقام الآخر المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات قال الله تبارك وتعالى في مقام الآخر في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنوبنا يا واسع الكرم يا أكرم الخلق معلما ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم أمن تذكر جيران بذي سلم فسجتاد ما جرى من مفرد بلمي فإن فضل رسول الله ليس له حسن فيعرف أنه ناطق بفمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير